ليه سقمت آلة سفر عبر الزمن وشفت l'Algérie في المونديال. ما كاش منها، ما كاش منها. واش راك تستنى؟ احكي لي يا خو. الكويت، الكويت تقبناهم بالسقلة طاح طاح. تحب تقول الاردن ياك؟ ايه، هادوك المسيحيين ومسلمين ما تفهمهمش. هادوك لبنان ما يهمش، كاع عندهم مثلث في العلم تاعهم. 2-0. احكي مليح. Oui، اخو، النمسا، النمسا درنا معاهم تعادل. معليش معليش، قوة قوة هايلة يا ودي، درنا ماتش مهبول. بس كيما راك تحكي لي على الارجنتين، هادي واعرة يا خا. هداك البيت يا خو، ميسي داقت له في la mi-temps، نحى التريكو تاعو ولبس تاع الجزائر. ما كاش منها، ما كاش منها، ما كاش منها يا خو. ميسي سجد مع الاخر، صافي ربحناهم، ربحناهم، مدونا la coupe du monde تما على بالك. Oui. ما نكمل، كمل، واش كاين؟ نكمل لك، خلاص. واش كاين من بعد؟ واش كاين كي طلعنا من بعد؟ كي يصوني ال réveil. ما فهمتش. يصوني ال réveil déjà، دوك شوية يصوني.